Evet. Bugün yine inşallah 14 Temmuz 2021 Çarşamba. Bugün yine inşallah MBI süresini okuyacağım. MBI süresi ilk on ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim <Sessizlik> Bismillahirrahmanirrahim. اتغب للناس سابهم وهم في قبلة مغربون ما يأتيهم من ذكر من ربهم مختس إلا استمعوا وهم يعلبون لاهية سر نجبا الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السهر وأنتم تبصرون قال ربي يعلم الغول في السماء والأرض فهو السميع العليم بل قالوا أزغاس أحلام بل افتراه بل هو شاء. ما مات قبلهم من بغيات نحلجناها أفهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا أسألوا أحلى ستر إن كنتم لا تعلمون ما مند قبلهم من برية أحلقناها أفهم وما سلنا قبلك إلا رجالا إليهم فسلوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما وما جعلناهم جسدا لا يأكلون يعني. أرسلنا قبلك إلا رجالا إليهم فسلوا أهل ذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون يلا يأكلون يأكلون الطعام وما كانوا خالدين، وما جعل وما جعلناهم جسدا لا يأكلون، لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثُمَّ صَدَقْنَاهُمُ الْوَعْدَ فَأَنْجَيْنَاهُمْ وَمَنَّ نشاء والمسلمه الْمُسْقِفِينَ لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرِكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ صدق الله العظيم Evet. Enbiya 21. Sûre Enbiya Sûresi Evet. ilk 10 ayetini Arapçasında okumaya gayret ettim. Bundan sonra videomda işte Türkçe Türkçe'yi okuyayım. Fazla videoları uzatmadan. Elbiye suresini e, Arapçasını okumaya gayret ettim. Allah'ım kabul etsin. Bir sonraki videomda inşallah Türkçe ben okuyacağım. Ya Allah.